اخرى. الغابة نتاعنا ماهيش غابه في بلاد اخرى. حاجة نجم نقولها معناها في الاخر، اللي نجم نزرعوا الاف الاشجار، الاف الاشجار، لكن كان ما نوعوش في الاشجار، نزرعوا espèce واحده، نوع واحد من الشجرة هذيا، رانا قاعدين نساهموا في ال perte de la biodiversité. Donc ال biodiversité aussi c'est une source de résilience. معناها هي مسكينه ماكله على راسها la biodiversité، mais en même temps هي اللي تنجم تعطينا الفرصة ان نسترجعوا هالنظم البيئيه، ونجموا نسترجعوا في النظم البيئية هذه اللي توفر لنا الحماية بالتهديدات، وفي نفس الوقت توفر لنا زاد مصادر نتاع معناها économique اللي هما ينجموا يلقاو فيها الشعوب المحليه، les populations autochtones.